السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا la vidéo. المهم البنات، كي درتوا مع فين وصلتوا مع التوجاد العيد، وصلتوا مع الحلوه. والمهم البنات، درت انا درت شوية حنينه، درت على الباروك. في الصراحة درت غير الايديه، ما درتش البنات الرجليه. المهم بعدا درت الباروك، ما نقش يديا ورجليا، وهذا العام نقشت غير ايديا، درت غير الباروك وصافي. هنا البنات راه حيدت الحنه، شوفوا كيف خرجات. وصافي البنات، هنا طالقين شوية البخور ديال 27 مع ليلة 27 هذه البنات، طالقين شوية البخور راكم عارفين. ايوا صافي البنات، انا حضرنا حطينا كسيكسو. في الصراحة البنات تعيش افطرنا به، درنا غير كريويسه مع اتاي صافي وتميرات صافي، وفطرنا بكسكسو كلينا فيه البنات تشبعنا صافي، ودرنا واحد الطويجين من بعد العشاء جانا الجوع. ايوا صافي، ومن بعد تعشينا صافي، لبسنا ولبست بنتي وهنا راه خرجنا. ايوا صافي، جت هنايا كتلعب في اللعاب شوية وصافي، وديتها لهذا، ديتها للعماريات. صورت بصراحة ما ركبتش في العماريه، غير صورتها. ابتسمي، طيح على سنة، طيح على سنة، ما بغاش تضحك. صافي البنات، مشينا بالحديقه مع الصراحة انا نصور معكم، ما بقيت في الدار، ما كنطيب في الدار. صافي عادي. وهنا البنات النهار الثاني صورت معكم فطور هنايا النهار الثاني. صافي شوية البغرير البنات كما شفتوا. شوفوا البنات الحنة كصبحت ليا هنا، راه النهار الثاني. هانتوما البنات لابسه جليليبيتي. في الصراحة ما فصلت لا جلابه لا والو، الجلابه عندي من العام اللي فات في رمضان، فصلتها في رمضان، ما فصلتش هذا العام البنات. هذا العام ناقص بزاف، الحركة شوية ميته. المهم البنات، شوية الفريت، شوية الشراك، شوية الصوصيطه مقلي، كرواسه، وشوية شباكيه، عويصير، حريره حامضه صافي كما قلت لكم، وشوية البغرير صافي، وطويجين تاع الكفتة. خلطنا البنات هنايا، وكل واحد اللي عجبته شي حاجة راه كل منها صافي، وبريريد ديال اتاي، الله يجعل البركة. وصافي البنات، هادشي اللي كاين صافي. وغنصور معكم هنا جيت للدار، كنت نصور معكم في الزنقة. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم هانيه؟ اش كتعاودوا؟ بخير وعلى خير. المهم البنات، راني ما بقيتش بنت معاكم، قلت صافي نبان معاهم اليوم. بصراحة شحال ما بقيتش بنت معاكم. المهم البنات، شوفوا الحنة البنات كيفاش ولات كدير خويتي، باش داكشي حيدت. هو البنات صافي غنات، راني فاسخه حوايجي كلشي، دايرة غير هاد الزيت مستورة به صافي. تجبت الناس وقلت نطلع على البنات، ما بقيتش طليت عليكم. المهم البنات، الحنينيه ديالتي كي خرجت زوينة. شوفوا البنات، ما درت لها لا سقوه، ما درت لها حتى شي حاجة. شوفوا تبارك الله كي خرجت. المهم كون درت لها السقوه تخرج اكثر من هكا. وهاد الايد اللي شوية ما عرفتش كيفاش رققت ليا فيها الحنة، شفتوها ما خرجتش ليا شوية من هنا مزيان، غير من هنا بحال جات الحنة شوية رقيقه هنا، البرة رقيقه، وهنا راه خرجات، هنا خرجت اكثر من هنا. شفتيها البنات، هنا غلط ليا شوية النقش. المهم البنات، درنا غير الباروك وصافي. وصافي البنات، هنايا نتوما البنات راني دايرة ضفيرات، نتوما كنصايبهم البنات انا بحال ديولي، ولا ما كيحيدوش، كنعجن بيهم ندير بهم اي حاجة. ايوا صافي البنات، انا دازت بغيت نشارك معكم ان شاء الله الكسيوه اللي كسيت بنتي، الحويجات اللي خديت ليها. وصافي غادي نوض البنات نتسحر، جبت معايا التشيشه واللبن من الزنقة طيبة التشيشه، غادي نتسحر بيه وصافي، غادي نمشي نعس نرتاح شي شوية. وصافي البنات، هادشي اللي كاين. نشارك معكم حويجات تاع بنتي. بسلامه عليكم، هادشي اللي غنقول لكم، هادشي اللي كاين. ها انتم البنات، هنا راه يلاه حيدت السلسلة من عنقي صافي، نحطها هنايا وندوز نشارك معكم اش خديت لبنتي. الصراحة واخا تعطلت، خديت ليها واحد اللبسه زوينة وشوية في الثمن حتى هو زوين، لان البنات راه ما لقيت راه 10000، كتسمع 10000 12000 ريال. المهم البنات، غنشارك معكم شي حويجات ديالها. ها نتوما البنات، خديت ليها هاد السبادري، solde البنات، هاد ال solde كنركز لكم عليها لان البنات خديتها هذيك النهاريات بحالها اللي عندها، خديتها لها ب 2800، قالت لي 3400، ودابا دايرة فيهم ال solde 100 درهم. ها نتوما البنات، وراه شي حاجة اللي زوينة راها 100 درهم البنات. هاد السبرديله زوينة solde، ها انتم. شوفوا البنات كيفاش دايرة، راه جات زوينة البنات. واش البنات هانتوما شوفوا هاد الحنه، واش بان لكم شي فرق ولا انا حلمت؟ شوفوا البنات هنايا هادي كتبان لي شي شوية بحال باهته على هاد الايد، هنا بحال نقشات لي شي شوية رقيقه، ما عرفت. المهم تردوا لي في التعاليق، قولوا لي عجبك حنتك بالزعطه. المهم البنات كما قلت لكم الصبر ديالها، خديت لها هاد ال design هنا في القهوي باش نوريكم. صافي خديت لها هنا البنات salopette ها نتوما البنات، عطيتنا جاتها واعرة. ها نتوما شفتوها البنات salopette. ها نتوما تنصورها كاملة ونوريكم كيفاش. وخديت لها هنايا body معاها البنات بحال ال design اللي فيه صفاخ. ها انتم والثوب ديال هاد ال body واعر. المهم البنات هاد اللبسه قال لي البنات 6400، خلاها لي البنات ب 5000 ريال. بزز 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 بزز، لانني البنات لقيت حوايج ما زوينينش واصلين 9000 ريال في الثمن. بصراحة تصدمت وطلع لي الدم. صافي والله يسر. ها انتم هاد البيسه واحد والله العظيم شي حوايج قالوا لي البنات 9000 ريال، هي ماشي ما قلنا كيستاهلوها، ما يهمش راه ما كيستاهلوش 9000 ريال، عرفتي راه ما زوينينش. شوفوا البنات جاتها زوينة، انا نوري لكم كاملة. باقا لي حاجة وحده فايت مني، خديت ليها واحد الفيليل كبير دوكتو 10 دراهم مع بنتي ما تحملش دير شي قرينات ولا شي حاجة في راسها، كنجمع لها شعرها وكنديرو لها فوق، خديتو لها في ال rose. غنمشي دابا غدا ان شاء الله ناخذ لها واحد اخر بحالو في القهوي ونخلي لها هذاك تلبسو مع شي لبسه اخرى، وناخذ لها واحد بحالو في القهوي على حساب اللبسه، وناخذ لها تقيشرات الصبر ديالها، عندها تقيشرات غير هو بناخذ لها كلشي جديد. وصافي البنات هادشي اللي كاين، وغندوز نوريها لكم كاملة باش تشوفوا معايا كيفاش جات. هانتوما البنات بدنا نوريكم بعدا التصويره ديال 27، شوفوا كيفاش جات فيها وجدتها. هانتوما شوفوا البنات تبارك الله جات زوينة الله يحفظها. شفتوا البنات كيفاش جات كيشيطه والحنينيه حتى هي نعم سيدي الله يحفظها. المهم مسكينه راه ناعسه، راه دخلنا شوية معطلين نعسيت. انا دابا غندير المونتاج هذا الفيديو ونوض الناس. هانتوما البنات اللبسه كيفاش جات، هانتوما تشوفوها ان شاء الله لابسه نهار العيد. وصافي البنات هنا نقول لكم بسلام عليكم، حتى الفيديو اخر ان شاء الله الا بقينا في الحياة. بسلام عليكم.